السلام عليكم أعزائي المشاهدين، معاكم أحمد إتاشي من قناة أحمد إتاشي، والفيديو رقم 1 بتاريخ القناة. أحب أسمي البرنامج ده إن شاء الله إتاشيات، وفيها هنتكلم عن أمور رياضية كتيرة، زي مثلا أي موضوع ممكن يخص الزمالك، يخص كرة عالمية، كرة محلية، أي حاجة يعني. فإتاشيات ده مخصص لأمور مختلفة، لفنيات ولا أي حاجة، ومناقشات كده. اول مناقشه بقى ان شاء الله هنتكلم عليها النهارده هو اللي حصل من كذا يوم من خروج صفحه النادي الاهلي الرسميه بفوز الاهلي 6-0 على الزمالك سنه 25. فهو ده الامر اللي نتكلم عليه ان شاء الله. كبدايه كده انا عاوز اسال سؤال بس، يعني عقده النقص اللي بعاني منها صفحات النادي الاهلي في فوز الزمالك 6-0 عليه مرتين، مع ان الاهلي عنده ارضيه اساسا للاحتفال بامور كثيره، يعني زي مثلا ان هم اكتر فريق كسب القمه، او الفريق كسبان لسه السوبر الاخير، عنده ارضيه ان هو يقدر يحتفل. لكن ليه بيعاني جمهوره من عقده نقص معينه بيحاول يكملها بان هو يبقى اكبر فريق مثلا فاز بكذا، اكتر مش عارف وصل لايه، احلى فريق وصل للعالميه، اكتر بطولات مش عارف ايه. ده ما بيدلش الا على وجود عقده نقص على الشخص اللي قدامي ده. فرسالتي ليكم بطلوا غل شويه، اهدوا خلاص، بسطوا دنيتكم كده، خليكم ناس بسطة كده في الحياة. مفيهاش مشكلة يعني ان فريقك او خصمك يعني كسبك اعلى سكور في تاريخ مباراة القمة، مفيهاش مشكلة، مش هتقل منك ولا هتزيد منك، يعني حوار يعني ان انا كسبان اكتر حاجة ولا زاد مني ولا قل مني، مش خلاني اكسب السوبر الاخير. يعني مش معناها ان انا كسب 10-0 مثلا في سنة كذا كذا ان انا خلاص كسبت السوبر الاخير وهحتفل بيه، لا خالص ولا اي حاجة. خلاص ما فاهدى كده شوية في الكلام وبطل تغل يعني. يلا بينا نخش في الحلقة. قبل ما اسرد التعليق ده، فاللي اشتغل عليه هو صفحة زمالك تايتل، عادل الشريف واحمد الجمال ودكتور باسم فليفل. رقم واحد بالنسبة لنا احنا هنتكلم في موضوعين. بالنسبة للجدول اللي قدامنا اللي هو طلع مرة واحدة ده في الصورة ديت، هو ده اللي ادعى بعض الأهلاوية موجود فيه إن الأهلي غلب المختلط يعني 6-0. فتعالى نناقش الجدول ده من ناحيتين مختلفتين. رقم واحد أعزائي المشاهدين بالنسبة لي هو إنه موجود عندي أنا اتنين صورتين نزلوا بطريقتين مختلفتين للماتش ده. الاولى معايا وهي الصوره على الشمال ديت، وهي مكتوب فيها الاتحاد المصري لكره القدم حضره كذا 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 وكلام مكتوب والجدول تحت. وعنده صوره تانية معرفش دي يعني اللي قصها وحطها من اول بس نتائج الالعاب للدوره حرف الف الدور الاول. فانا كده كبدايه كده انا واحد كده معدي عليا صوره زي ديت او الصوره ديت، ايه اللي هقتنع بيه؟ هقتنع على طول ان الجدول ده مدسوس على الصوره ديت بالفوتوشوب. حد خد الجدول ده قط كده وراح رميه على الصوره، وحد خد الجدول ده ورميه على الصوره. اي واحد عارف فوتوشوب يا عم، اي واحد عنده عين، مش مهم فوتوشوب، اي واحد عنده عين عارف بالظبط اللون الخلفيه اللي ورا عامل ازاي واللون ده عامل ازاي، يعرف يفرق ما بينهم. شوف هنا في شادو كده هنا، وفي لون غامق اصفر، بص هنا فاتح ازاي. ده لا يمكن بتاتا يكون نفس الصورتين اللي او الخلفيه اللي ورا ديت وديت واحد. ده حاجه مدسوسه معمل لها قط كده ومدسوسه على الصوره اللي ورا دي. الصوره الثانيه كذلك، عندي بص ورا عامل ازاي، الخلفيه ورا عامله ازاي، وبص ده عامل ازاي. فبنظره العين كبدايه باينه قوي ان هي صوره فيك. واحد بقى خدها قط من اي حته، عرف يظبطها بالجدول، عرف يرص ارقام، ياخد ده مش عارف ايه ويظبط ده ايه، وراح رازعها على طول. واحد يجي يقول لي مثلا ما ممكن الجدول نفسه حقيقي، وواحد علشان مثلا حب يداري الموضوع فحط في الصوره ديت، لكن هو الجدول نفسه حقيقي لكن هو مش عارف يلاقي ليه مثلا، يعني وقعت قدامه الصوره مثلا او حب يصورها وغفله عنه مثلا الجرنان اللي هو كان فيه، فاضطر ان هو يحطها كده. هقول لك ماشي يا سيدي، باعتبار ان الجدول صحيح وكل حاجه تمام. تعالى بقى بينا نخش نشوف الجدول نفسه والاخطاء اللي فيه واللي تدلل لك ان الجدول اصلا كله على بعضه فشخنات. في الجدول عندك مباراة الزمالك والترسانة او المختلط والترسانة انتهت بفوز الترسانة 3-0 زي ما هو مكتوب قصادنا كده. وبالرجوع للجرايد في الفترة ديت لقينا خبر بيقول ان الزمالك انسحب من المباراة بعد الشوط الاول، مما يدل لك ان المباراة ما اكتملتش، يعني الزمالك انسحب. والامر دلوقتي في رئاسة اتحاد الكورة ان هو يناقشوا الموضوع ويشوفوا ايه القرار اللي هياخدوه. الزمالك منسحب، واللي بنشوفه في الجدول قصادنا كده زي ما انتم شايفين كلمة لم يحضر وكلمة منسحب بتتكتب. يعني الزمالك منسحب، يعني المفروض ماتش الترسانة والزمالك يكتبوا كده منسحب زي ما مكتوب تحت كده. ليه مكتوب 3-0؟ مما يدللك ان اللي ضرب الحوار ما لمش بالموضوع كامل، كان المفروض يسأل ويتطقص ويبحث ويعرف ان ماتش الزمالك والترسانة انسحب في الزمالك عشان يكتبها وانسحب فتبان اخف شوية واهدى شوية.
علشان الضرب ما يبقاش مفضوح قوي كده يعني. ومن موقعي هذا بسألكم وبقول لكم، لو لقيت جريدة أو وثيقة رسمية بتقول إن الأهلي غلب الزمالك 6-0 هاتها لي. السؤال ده هيتكرر كتير في الحلقة. رقم 2، من خلال بحث صوت الأفاضل في صفحة زمالك تايتل، وجدوا إن مباراة الزمالك والأهلي أصلا ما اتلعبتش، مفيش أي خبر ليها. المباراة كان محطوط لها ميعاد وما اتلعبتش أصلا. عشان كده أنا بقول لكم أهو، اللي هيلاقي لي وثيقة رسمية أو جريدة فيها النتيجة بتاعة الماتش ساعتها ابقى تعالى يا عم اقفلوا لي القناه. طبعا انا عارف ان المباراه كان محدد لها اليوم 8 نوفمبر 25، وده الميعاد اللي نزلت صفحه الاهلي ان الاهلي غلب فيه الزمالك. يا عم تعالى لي، انت معاك اليوم بالتحديد، روح لي كده في اي ارشيف، جريده الاهرام، اي ارشيف جريده كانت موجوده ساعتها، وهات لي الارشيف اللي هو تاني يوم، يعني مثلا يوم 8 الاخبار طبعا هتنزل يوم 9، يا عم يوم 8 9 10 هات لي كده خبر بيقول ان فاز كذا كذا كذا. انا بجيب لك ان ده فاز على كذا، الزمالك انسحب، كل الاخبار بتنزل عادي في كل الجرايد. هات لي جورنان كده بيقول ان فاز الاهلي على المختلط بنتيجه 6-0 سنه كذا كذا او في يوم كذا كذا كذا. مش هتلاقي. مشي حالك. واخيرا يعني تعالوا كده معايا في الحته اللي مقصوصه من الصوره ديت، واللي حاولوا يداروا فيها الميعاد بعد ما عرفوا ان هو غلط. لما عرفوا ان الميعاد اصلا ما اتلعبش في اليوم ده، اوريكم. مكتوب ان الاتحاد المصري لكرة القدم حضرت كذا انه في يوم الجمعة 12 فبراير سنة 26 موعدا لإقامة المباراة النهائية لألعاب الدورة بين نادي السكة الحديد والنادي الأهلي في الساعة الثانية. يبقى يوم ايه؟ يوم 12 فبراير سنة 26. وعلشان كده تلاقي الجورنال ورا مكتوب 12 فبراير سنة 26. هم حاطين يعني على اساس يعني ان ايه الميعاد بقى نزل في اليوم ده، فنزل في الجورنال اليوم ده. تمام؟ المباراة اصلا كان محطوط لها ميعاد يوم 5، فبالتالي المباراة اتلعبت والجورنال نسي، يعني الجورنال بحدد لها يوم 12 والمباراة اتلعبت يوم 5 اساسا. تعالوا بقى للجدول نفسه بقى، شوفوا الارقام اللي فيه. ما هو عمال ياخد قط، يعني بياخد نتائج قط كده يلزقها. يعني كان في نتيجة مثلا في جدول ما 6-0 فخدها قط وراح لازقها في الخانة بتاعت الزمالك الصغيرة، واي حد عارف فوتوشوب بيعرف يضرب الحتة دي. فلو عد اهداف الزمالك اللي جابها في الجدول هيلاقيها 17 هدف الزمالك جابه، لكن مكتوب في المجموع 14 هدف. الزمالك المفروض ان هو دخل فيه 12 هدف، مكتوب في المجموع 22. ده لان الجدول اساسا كان له مباريات تانية وخلصت بنتائج تانية، لكن اللي ضرب ما خدش باله من عد الارقام بعد ما عمل قط وكوبي للصوره ان هو يعد الارقام الصح. يبقى هم كام جون دخل وكام جون دخل وكام جون دخلوا الفريق، ما عرفش، هو ما ظبطش الا النادي الاهلي. هتلاقي النادي الاهلي مكتوب جنبه المجموع صح، والنادي الاهلي مكتوب تحته جنبه المجموع صح. يا ابن الحلال اضرب. عندنا برضه بصوا في الجدول ده عموما. طب بصوا كده، عندنا هنا نتيجه الزيتون مع السكه الحديد، هي السكه الحديد والزيتون مكتوب 0-0، يبقى الزيتون مع السكه الحديد مكتوب 0-0. بصوا بقى السكه الحديد اهي مع الزيتون مكتوب 2-0. فازاي يعني ماتش خلص 0-0 من وجهه نظر حد وخلص 2-0 من وجهه نظر حد تاني؟ اللي هو لما تيجي تضرب الجدول يا ابن الحلال شوف لك اي حته مكتوب فيها 0-2 والزقها. نتيجه الترسانه والزيتون، ادي الترسانه اهي مع الزيتون هتلاقي مكتوب 4-0. شوفوا بقى الزيتون مع الترسانه، ادي الزيتون مع الترسانه مكتوب 1-4. هو خلص 1-4 خلص 4-1 ولا خلص 4-0؟ الجدول مليان اخطاء من هذه النوعيه، سواء بجمع الاهداف اللي جابها او الاهداف اللي دخلت فيه، او سواء بنتائج الفرق قصاد بعضيها. فمن موقعنا هذا حابين نقول اللي ضرب الجدول انت خايب يا ابني، ركز يا ابني في شغلك يا حبيبي. عاوز تضرب معلومه وتضرب حاجه ركز فيها علشان تطلع نظيفه. فسؤالي الاخير، لو عرفت تجيب وثيقه رسميه او اي حاجه من جورنال وانت معاك الايام، يعني انت مش معاك. انا مثلا نتيجه 6-0 لما بجيبها قصادي بقدر اجيبها واجيب مين اللي جاب الاهداف واجيب مين اللي لعب في المباراه المرتين واي ماتش عموما يعني كده يعني. لكن انت بقى عاوز تقلب نتيجه كده وخلاص ويلا مع السلامه بورقه بضربها فوتوشوب، وفوتوشوب بهبل كمان، يعني يوم ما اضرب الجدول ما يعرفش يظبط الارقام. حابب اقول ان الشيء ده لا هينقص من الزمالك ولا هيزيد من الاهلي. الحوار عادي يعني، الحوار عادي يا جدعان. انت مثلا اكتر فرقه كسبت في القمه مباريات، انا صاحب مثلا اكبر نتيجه في القمه، شيء لا هيقل ولا هيزيد ولا هو اللي هيفرحني قوي ولا هو اللي هيحزنني. يعني اللي يفرح مثلا فوز بالمباراه اللي جايه مثلا وخلاص ان اكسب بطوله، ده اللي هيفرحني.
ده هيفرحني ان انا كسبت بطوله كام سنه كام وانا اكتر مش عارف ايه واحسن ايه. ده ما بيدلش الا على وجود عقده نقص على الشخص اللي قصادك. اشوفكم ان شاء الله الحلقه الجايه، واحب اقول لكم ان السله في الحسبان ومش ناسيها، ويا رب سلم واستر يا رب. يلا، السلام عليكم.